قاعدين على كراسي المناصب. تعالوا طلعوا شبابنا تذبحت، نسائنا كذا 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 كذا، ما اقدر ادخل في كلام الدين. تعالوا يا دول العالم، تعالوا لنا، شبابنا تذبحت، قتلت، ما عندهم سلاح، ما يبوقون، ما يشوفون، ما ينهبون، ما يطلعون من خطر. اللي يحكي يقتلونه، اهله يطالبون بحقه يقتلونه. ليش؟ ليش؟ حرام عليكم. والله ما اعرف اغلط، عمي ما اقرا اكتب. انا وابوه ما اقرا واكتب، بس انتم قعدوا وياي غلطت. ما اقرا واكتب. ليش انتم سويتوا؟ 9 نفرات دفنت اهلي، قتلهم جاسم محمد فياض من اهل حصيبه. بالمخابرات اعتقد صدام حسين قد حصلت حقوقه في المحاكم المدنية، طردني كانوا يقتلون ابني. اهل الدين والمذهب والعقيدة والمكاتب والسيارات والقصور يقتلون ابني الفقير. كانت مثلكم انتم تجوني للبيت تعطوني راتب، تعطوني ابني راتب، تقولوا لي قتلكم ذاك الحكومة، قتلتكم، خلينا نعطيكم راتب. شنو كملتوها بدون راتب؟ احنا بدون عيش، احنا بدون ملبس، احنا ابني ما عنده فالينه ولا عنده ملبس حلو. ابني ضاق من الحياة، طلعنا بالمخيمات بالاعتصامات، ما راح دوار دولة يقتل ويذبح. ليش؟ ليش؟ هنيئا لكم، هنيئا لكم اهل الناصريه، هنيئا لكم، هنيئا لكم اهل الناصريه. بطل بطل، هذا بطل، افتخروا بيه دوم، افتخروا بيه والله، افتخروا بيه. راسي ان شاء الله. بطل عند الله، مو بطل عندي وبيتي ان شاء الله. لا صدقوني يوم من الايام البس قاطب بنطلون واقعد بسيارة وقصور. انا فقدت بطل، والبطل عند الله سبحانه وتعالى. ما اريد مال ورواتب وفلوس، حتى لو يدعوني وينطونا عانات وينطونا قصور، انا ما اروح بهذا الطريق. انا احب الطريق اللي الله سبحانه وتعالى انطاني اياه. هاي قبلتنا وهاي تربتنا وصلاتنا وهذا كتاب الله، وصاعدين للعرش، نصعد للعرش. احنا جعفريه، احنا شيعه، احنا السنة اللي حلوين، شوفوهم ذبحوهم حلوين، والله حلوين اهل السنة، والله العظيم نحطهم بقلوبكم. ما اجوا للشيعه ذبحوا وقتلوا جماعتنا، ذبحونا. انا لله وانا اليه راجعون. ايه ما اجوا من هناك وذبحونا، جماعتنا يذبحون بينا بالدراجات، يقطعون طرق منا من هناك. ليش؟ ليش شباب حلوين بعمر الورد؟ ليش؟ متزوج بويه؟ لا. عندك ملابس حلوة؟ لا. عندك كاونتر؟ تلبس غراضاتك وملبسك؟ لا. الملابس اللي تلبس فيها من لك بويه؟ 40 سنة انا اشتغل، ما وصلت مرحلة والناس تبوق وتنام وتسلب صعدت تصور سيارات وطيارات، واني ضمانات ضامن من الدولة، ما عندي عانه وفلس، انطي بحالي، حرام اسولف، انطي بحالي. وليدي هنيئا لك، بس اني اكو موعد راح اوعدك فيه، امك لا ماتت هنا يمك، يمك. هنيئا لك وليدي، هنيئا لك وليدي.